الفيديو بتاعك مغرق الدنيا. ماني فيديو ده؟ امرأة ضد القانون. شكلك هتنافسيني على الترند يا ام يارا، هتبقى اشهر مني ولا ايه؟ انا مش عارفه الكلام اللي انا قلته في الفيديو ده حلو ولا وحش. يعني هو في حاجه اوحش من اللي انت فيه يا ست؟ احنا لسه ما وصلناش لليفل الوحش، بس معايا بعون الله هيبقى في اوحش. استاذنكم انا. اتفضل. يا نهار اسود، قضيه يعني المحكمه الدستوريه. يلا يا فندم، يلا حبت. يلا يا ماما. ممكن اعرف انت عملتي كده ليه؟ يعني انت كنت محضره الكلام اللي قلتيه ده ولا طلع منك عفويا كده وخلاص؟ الكلام كان بيغلي جوايا، بس كل اللي اعرفه ان انا قلته من قلبي، طلعته كله لجوايا. يا نهارك اسود، عايز ترفعي قضيه على قانون الاحوال الشخصيه؟ يلا اصحي يا بنات، يلا اصحي اصحي، يلا اصحوا. يلا يا بنات، يلا خلينا.